المواد اللي نحتاجها للدهينة: 4 أكواب عندنا مبروش، حليب مكثف كوب، نصف كوب سكر، 50 غرام زبدة. هسه نكرمل نصف كوب من السكر، نخليه على نار جدا قليلة وننتظر إلى أن يتحول لونه إلى اللون الكراميل. هسه بعد مرور تقريبا 5 دقائق بدأ يتغير اللون ويتكرمل. هسه أخذ اللون اللي يريده الكراميل، نضيف 50 غرام من الزبدة، نحركها حتى تذوب ويا السكر. هسه تقريبا ذابت الزبدة، ونضيف الحليب المكثف، كوب من الحليب المكثف، نحركه. نستمر بالتحريك إلى أن يذوب. هسه نضيف المبروش ال4 أكواب، احتمال يعني مو ال4 كلها، إلى أن يوصل مرحلة احنا اللي نريدها. بالتدريج نضيف المبروش، نضيفها ونحرك. هسه وصلت المرحلة اللي احنا نريدها هيجي، نفرغها بصحن التقديم. نتواصل. هسه فرغناها بصحن التقديم، تقريبا نصف كوب مبروش، نحمصه بدون زيت بدون أي شيء. هسه أخذ هذا اللون اللي نريده، نزينها على الوجه.